استاذ غايب، نقدر نسمعها القصيدة؟ صعب. نعم. إلى عضوة برلمان الفقراء، إلى صاحبة العزة والكرامة، إلى بنت السماوة خيرية، سولفيلي شلون من يخلص نهارك يا رصيفي هل بيك؟ الله. وانا ادري الليل يزعل من يشوفك على الرصيف، وانت عضوة برلمان الفقرة وبحسرة رغيف، لا مظلل عندك ولا لك حماية، الحام ربك والمظلل عندك براسك عباية. سولفيلي منين لك هاي النزاهة وانت عقلك عاطل وعندك بداهة، الجوع يقتل وانت ما مديت ايديك، وغيرك بلا جوع مذهب لا خجل، انت يا المالك امل شلون قاومت الحياة بكبريائك، او ما رضت تنزل عباتك يا حيائك، وغيرك بلا عباية وش كثر عندها حماية، كانت بلبنان بالحمراء عظيمة ورجعت لبغداد بالخضراء عظيمة، ويا حريمة انت افضل منها خيرية العظيمة. الناس من قلة وعيها تعاملك مثل البهيم، وانت ما بكت العراق ولا يجي ببالك نفاق، انت ما وازيت غيرك على الكراسي، انت مرجع لازم قلب السياسي، انت بالعفة عفيفة وبالشرف كل الشريف، انت بالظاهر نعم ماكو نظافة لكن بداخلك كلش نظيف. الماي مقطوع بسماك، الدنيا ما تمطر عليك، انت صح مجنونة لكن كل شريف يدور بحرقة عليك، يريد ينطي قاسم الله بلكي يغفر ذنب الله، وهالله هالله شلون عفة ينرفض كل اللي يجيك. انت يا بنت السماوة تفتخر بيك السماوة، انت ساوة وساوة ما تعرف قساوة، وانت همي وانا من هالسنتميت الحزب خيرية انتمي، والله لو بيدي لحطها عضوة فعلا هي خيرية الفقيرة وعندي بالدنيا نبي، هي خيرية الفقيرة وعندي بالدنيا نبي. الله. أحسنت، أحسنت أستاذ غايب. أحسنت على هذه القصيدة.